كيف صنعت الساعة اسمها العقد النفسية كيف أصبحت أنت. ضيف الكريم أستاذ ناصر الجميع، حياك الله أبو يزن. اهلا وسهلا فيك، سعيد بتواجدي معكم والسادة المشاهدين والمتابعين. شرفتنا. وأنا بسألك زي الآن اخترت هذا السؤال، العقد النفسية. للحدث اللي قاعد يحصل. اولا اعتذر من هاد الاصوات، حيت كانت اصوات ديال الطوموبيلات غاديين جايين، حيت كنصور لكم في البالكون، الاضاءة عندي لداخل ما مزويناش. So مهم، هذا فيديو تعريفي ليا والقناة بطبيعة الحال. سميتي وفاء، وهذا 2026 قررت انني نبدا اليوتيوب. هذا قرار كنت كنحطو بزاف المرات في داك ال vision board، كنقول انا غنبدا اليوتيوب، انا غنبدا اليوتيوب، وللاسف دازت عليها 6 سنين وما درتش اليوتيوب. So قررت هاد العام 2026 غيكون تطبيق القرارات اللي كنت ما درتهمش شحال هادي من عام، ونقول ندمت عليهم وما بغيتش نندم. ما بقاش كل عام نندم على شي حاجة انا ما درتهاش. المهم جرب تجربه، شوفها كيف صدقات، هذيك الساعة ما يبقاش فيا الحال نقول لا كون درت، كون ما درتوش، كون ما علاش ما درتوش، وغيبقى في ديك الدوامة ديال الافكار السلبية وهادي وراه كون درتو شحال هادي كون كان احسن وهادي. So عرفتوا فاش كتكونوا دايرين مع شي واحد كيكون موعدكم شي حاجة، في الاخر كيخلف عليها يا ما كيجيش في الوقت، يا كيكون باغي يعطيكم شي حاجة وما عطاهاش ليكم وهداك الشيء. تخيلوا هذاك الشعور، باش كتحسوا ديك اللحظة كتبغيو تقولوا لا وهاد المرة ما بقاش ندوي معاه وهادي وهادي. تخيل ان دوك الوعود كديرهم مع راسك وكتخلف بهم نتايا براسك، صعيبة صعيبة بزاف، وفيها واحد جلد الذات اللي vraiment قاصح. So ما بغيتش نبقى نجلد في راسي ونقول لا كنا درتو داك العام وعلاش ما درتوش وهادي. So قررت هاد 2026 غتكون تطبيق القرارات اللي كنت déjà خديتهم وما طبقتهمش، وان شاء الله تدعموني في هذه الرحله. المهم هاد القناة اليوتيوب ان شاء الله غيكون فيها جلسات شاي، كندويو على مواضيع اللي بطبيعة الحال كتهمنا، ونعطي رايي المتواضع من l'expérience ديالي بطبيعة الحال. وغيكون فيها lifestyle، كيفاش كيدوز نهاري كطالبه هنايا في ايطاليا، معلومات، كنشارك معلومات اشنو استفدت، وشي معلومات يعني بالنسبة اللي جايين واللي كاينين هنايا. كيكون شحال من واحد مسكين بسبب نقص المعلومة كيوقع في مشاكل وهادي. So نشارك معكم اي حاجة جديدة متعلقه بهذا البلاد، وان شاء الله يكون واحد القرار اللي ما نحبسوش في نص الطريق ونكمل. وان شاء الله دعموني ب like و subscribe و comment. وهذه راه ماشي قناة ديالي بطبيعة الحال، راه قناة ديالنا كاملين اللي غنشاركوا فيها بزاف الحوايج الزوينين. وبغيت نسجل هذه المقدمة فيا ما نبدا ان نحط اول فيديو ونبدا، ولكن بغيت ندير هذه المقدمة كوعد الراسي ان شاء الله في الاخر ديال 2026 لا بقينا في الحياة رجع هذا الفيديو ونشوف واش vraiment طبقت هذاك الوعد اللي كنت وعدت راسي عليه شحال هادي. راه دابا 6 سنين وانا كنقول غندير اليوتيوب، غندير اليوتيوب، غندير اليوتيوب. So للاسف 6 سنين. So بغيت يكون واحد اللحظة اللي vraiment كنشارك معكم يعني المشاعر ديالي يعني الصريحه، وانتم الا كان عندكم اي حاجة كنتو بغيتو ديروها ولا كنتو اجلتوها بسبب ظروف، الله يحسن العوان، كل واحد وعنده ظروف، نوضوا ديروها وما تبقاوش تسناو، ما تبقاوش تقولوا الغد لي، الغد لي، الغد لي، حيت vraiment الوقت كيجري، وملي تجي تبغي ديرها. ضروري ما غتخرج لك مشاكل. هذه هي سنة الحياه، ديما كتجي شي حاجة كتقطع في الاخر. so ما عمركم ديروها هي تجربه، بغيت نكون انا تجربه انه راه ممكن تنوض وتعاود من جديد وتبدا حياة جديدة وبالطريقه انت اللي باغيها، وتفادى هذوك الاخطاء اللي كنتي درتي شحال هادي. so ان شاء الله تكون هاد القناة فال عليا وفال عليكم ان شاء الله، و bye bye.